شلون بالله يا عنود؟ زينة زينة يا نوفل، ان شاء الله تكون عية الرزق. امين. لسه بدي اعطيك كم عصاية لمشاري، خليه يبيع برات المضارب، بدنا نوسع هي التجارة. ايه فكرة تجنن يا نوفل. ايه لك. ايه ابو الافكار انت. ايش فيها خربانة؟ لك ما فيها شيء، هاتي لقلك هيك مشد هيك. صباح الخير. نوفل ايش فيها هاي؟ ايش فيها خربانة هذه؟ ما فيها شيء، هاتي لشوف. لك ما عم تعرفي، مو برم، هي بتشديها هيك، هادي عم تفتلي فيها، شو عم تقاوري كوسة انت؟ افتكرتنا. صبحكم الله بالخير. لك يا اهلين وسهلين بنت الاجاويد، زارتنا البركة. ما شاء الله مبارك، اشوف جايبين عصايات سيلفي. لكن جايبين احسن عصايات سيلفي بالعالم، احسن ماركات، كله ياباني اصلي، ناهي ناهي على الاخر. ايه ليه لا، يقولون الياباني زين. لك زين. ما بدك تاخذي لك شي وحده؟ وكيف ما ودي وحده؟ الا ودي، بس ودي ازين وحده. ايه لعيونك، نقي نقي انت اللي بدك اياه. والله ما ادري، انا اقول ودي هذه. هاي إيه مو على راسي، تفضلي. هذه ازين وحده في الدكان. ايه ايه. مشكورين مشكورين. يا هلا يا والله. ان شاء الله بالهنا.